כולנו מאמינים שיש לנו את החירות לבחור למי להינשא, אך בישראל 2013 לא רק שאין ביכולתנו לבחור בשותף לחיים שאינו בן דתנו, אלא יתרה מזאת, גם סוג החתונה כבר נקבע בעבורנו. גזירה זו אינה נחלתם של בני הדת היהודית בלבד. המצב חמור עוד יותר בחברה הערבית, בה קיים חיכוך יומיומי בין מוסלמים, דרוזים ונוצרים. أنا قررت أتزوج زواج مدني لأنه أنا وزوجي مش من نفس الدين، وبالتالي عشان كنا نقدر نتزوج كان أو الإمكانيات أو إنه حدا يغير دين أو إنه نتزوج زواج مدني، فاخترنا إنه نتزوج زواج مدني، مش إنه واحد منا يتنازل عن دينه يعني يغير دينه. ما تقبلوهوش كتير، يعني إحنا عنا بعدنا بالنسبة للمجتمع وللعائلات وللكل إنه الزواج المعترف فيه هو أو الكليل بالكنيسة أو الزواج الشرعي عن طريق شيخ أو قاضي شرعي أو بعرفش إيش بسموه. فإنه قضية إنك تيجي تتزوج زواج مدني هذا يعني بالنسبة للناس هذا هاي ورقة، هاي مش زواج، هاي مش عقد زواج. דיון בנושא נישואים אזרחיים ונישואי תערובת בחברה הערבית נערך בשבוע שעבר בחיפה, שם ניסו לעמוד על מורכבות העניין. كل مؤسسة الزواج وطقوس الزواج وتسجيل الزواج هو خاضع بس للطوائف الدينية. هذا بقول إنه في كتير ناس إن كان ما بدهنش يروحوا هناك لأنهم علمانيين، أو ناس اللي في أنا عارفة تساؤل حول الدين تبعهم، فيش مش كتار هم، بس مرات ممكن يكون في هيك حالة، أو ناس اللي ما بيقدروا، اللي الدين ما بيسمح لهم يتزوجوا زي الزواج المختلط، إنه المعنى إنهم ما بيقدروش يتجوزوا هون بإسرائيل. وساعتها الإمكانيات الموجودة أمامهم إنه يطلعوا بريت البلاد، يتزوجوا بريت البلاد زي قبرص على سبيل المثال، اللي هي واحدة من الدول اللي كتير بيروحوا عليها، بتزوجوا هناك وبيجوا هون على إسرائيل بيسجلوا الزواج. גם לאהבה יש מי ששם לנו גבולות, אבל גם אותם אפשר לפרוץ.